بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زيدان ودرس جديد من دروس كورس اي سي دي ال الإصدار الجديد. النهارده إن شاء الله هنكمل في مديول الكمبيوتر، واحنا كنا شغالين في الدرس اللي فات على ويندوز واتكلمنا على ويندوز 10 وبعض الحاجات العملي على ويندوز 10. هنكمل النهارده إن شاء الله في ويندوز 10. طب لو أنا فتح أي ويندو زي الفولدر ده مثلا فاتحه أو برنامج زي برنامج الوورد ده كده مثلا، وعايز اصغره لتحت واشتغل على حاجه غيره، بصغره منين؟ من هنا، من علامه الماينس دي كده اهي، بتنزل تحت اهي، وببدا اشوف اللي وراه. طب لو عايز اكبره تاني بدوس عليه مره تانيه، مجرد ما ادوس عليه مره تانيه بكبره تاني. طب ممكن اخلي حجمه يعني مش واخد الشاشه كلها، ممكن اخليه نص الشاشه بس. بدوس على الايقونه دي اللي هي دي، شايفها؟ ريستور داون. مجرد ما ادوس عليها كده هو صغره لي شويه كده، مش واخد الشاشه كلها اهو. ممكن احركه يمين وشمال مجرد ما بدوس عليه هنا في الماوس كده في التايتل بار، وافضل دايس بحرك يمين وشمال اهو في اي حته. ممكن احطه هنا وافتح اي حاجه تانية جنبه وهكذا. طيب عايز ارجع اكبرها تاني، بدوس على نفس الايقونه تاني بس بلاقي شكلها اتغير واسمها اتغير، بقى اسمها ماكسمايز. ماكسمايز تكبير اهو. طب عايز اقفلها، بقفلها من الاكس الحمراء، بروح اقفلها خالص وكده قفلت البرنامج اللي شغال. طب لو انا فاتح اكتر من فولدر في وقت واحد وعايز اروح لواحد فيهم بعمل ايه؟ يعني مثلا هنا في الفولدرات وقفت كده تحت هلاقي في فولدر اسمه بروجرام فايلز مفتوح، وفي فولدر اسمه بريمير برو 13 زي كده بالظبط. اي حاجه بفتح منها كذا حاجه بقف عليها من غير ما ادوس، بيقول لي انت فاتح منها كام واحده كام نسخه. مجرد ما اقف عليها كده يظهر لي البريفيو ده، بختار انا عايز افتح انهي واحده فيهم وبختارها وبدوس بالماوس كليك شمال بيفتح لي الحاجه اللي انا عايز افتحها. طبعا احنا اتكلمنا من شويه عن الهيلب. طيب دلوقتي بقى هنتكلم على ازاي اعرف تفاصيل الجهاز بتاعي، اعرف امكانياته، الويندوز اللي عليه، اعرف عليه رامات قد ايه، الكلام ده كله. باجي على this بي سي، كليك يمين، بروبرتيز، بتفتح لي الشاشه بالشكل ده كده. او باجي على اي فولدر مفتوح عندي، اي فولدر، وبروح على this بي سي اهي نفس الكلام، وبروبرتيز، جابت لي الشاشه دي كده قدامي. بلاقي هنا ان الويندوز بتاعي هو ويندوز اديشن، كاتب لي النوع بتاعه ويندوز 10 برو، لان في طبعا كذا اصدار من ويندوز 10، احنا شغالين على ويندوز 10 برو. هنا بيظهر لي تفاصيل البروسيسور بتاعي او السيستم عموما. بيقول لي انت عندك على الجهاز ده بروسيسور كور اي 5، سرعته 3 جيجا هرتز. زي ما احنا قلنا سرعه البروسيسور بتقاس بالجيجا هرتز او الميجا هرتز. وعندي انا عندي على الجهاز 2 بروسيسور طبعا، وعندي هنا كمان الرامات بتاعتي 4 جيجا، والاوبريتنج سيستم او السيستم تايب هو 64 بت. عندنا نوعين من انواع الويندوز، في ويندوز 32 بت وفي ويندوز 64 بت. الفرق بينهم كده في عجاله ان الويندوز 32 بت اخره يشوف 4 جيجا، لكن الويندوز 64 بت بيشوف اكتر من 4 جيجا. لو انت عندك رامات اكتر من 4 جيجا فيفضل انك تنزل ويندوز 64 بت. وطبعا 64 بت ما بيشتغلش عليه كل البرامج، بيشتغل عليه البرامج بتاعته اللي 64 بت. نفس الكلام 32 بت بيشتغل عليه البرامج بتاعته بس. لكن لو انت جهازك الرامات بتاعته اخرها 4 جيجا فانت ممكن تنزل عليه ويندوز 32 بت عادي جدا. طبعا في فروق كتيره جدا بين الاثنين، بين ال 34 وال 32، ال 64 وال 32، بس مش هتكلم عنهم النهارده منها مش قصتنا ومش مطلوبه مني. بيظهر لك هنا برضو في الشريط كده لو الويندوز بتاعك متفعل بيقول لك ويندوز از اكتيفيتد، وبيظهر لك هنا كمان الكمبيوتر نيم، اسم الكمبيوتر بتاعك. نيجي اللي بعد كده، عايزين نغير بعض الحاجات اللي على الكمبيوتر بتاعنا. نغير مثلا الوقت والتاريخ، نغير اعدادات الصوت. طبعا الصوت عشان اعليه واوطيه باجي كده عليه من هنا وبفتحه كده وبعلي وبوطي بالبكر اللي في الماوس بالشكل ده كده. طب لو انا مشغل اكتر من برنامج وعايز مثلا البرنامج الاولاني صوته عالي والتاني مفيش صوت خالص، اتحكم فيهم ازاي؟ باجي على ايقونه الصوت دي كده كليك يمين وبختار اوبن فوليوم ميكسر، بيفتح لي كده البرامج اللي شغاله كلها واللي ممكن تطلع صوت. لو انا مشغل مثلا مايكروسوفت ايدج ده كده ودخلت على يوتيوب، فتحت اليوتيوب، خلينا نشغل اي حاجه كده، اي فيديو. تمام، ده فيديو شغال وعايز اتحكم مثلا في الصوت بتاعه يكون اعلى من الاصوات التانية او اقل من الاصوات التانية. باجي هنا زي ما قلنا اوبن فوليوم ميكسر، وبلاقي كل الحاجات اللي شغاله على جهازي اللي ممكن تطلع صوت ظاهره معايا بالشكل ده كده. طب انا عايز اخلي ده اعلى منهم، اروح رافعه هو لوحده كده اهو. طبعا هو لازم لما بيرفع مع السبيكر هنا عشان هو ده مربوط بالسبيكر. ممكن اخلي صوت السيستم او صوت
الايقونات بتاعت الكمبيوتر لما ادوس على حاجه في الكمبيوتر يديني ايرورز او يديني حاجات صح، بخليها صغيره خالص، او ممكن اعمل لها ميوت. يبقى انا كده اتحكمت في برامج معينه اخلي صوتها اعلى من برامج تانية، وممكن اكتم اصوات اصلا برامج معينه خالص ما تطلعش صوت اصلا يعني. طيب عايز اغير الوقت والتاريخ، باجي كده على الساعه هنا وتك كليك يمين وبختار adjust date time. طبعا الاوبشن ده مش هيكون شغال معاك لو انت مش مفعل الويندوز، لازم تفعل الويندوز. لو الويندوز مش متفعل هتظهر لك كده رساله باللون الاحمر كده، مش هتسمح لك ان انت تغير اي حاجه هنا. فطبعا لو الويندوز متفعل هتيجي هنا تغير الوقت والتاريخ بتوعك وتختار الوقت اللي انت عايزه. كده انا بخلي الوقت اوتوماتيك، يختار الوقت اوتوماتيك. لكن لو خليتها كده اوف بخلي الوقت انا اغيره. باجي هنا على تشينج، بختار التاريخ بتاعي وبختار الساعه بتاعتي واظبطها. لكن لو عملته اوتوماتيكلي بيشوف انت مكانك فين، موجود فين، ويبدا يديتكت الوقت والتاريخ حسب المكان اللي انت موجود فيه اوتوماتيك. طيب ممكن اغير خلفيه سطح المكتب، كليك يمين بيرسوناليز، وباجي هنا على باك جراوند واختار الخلفيه اللي انا عايزها. ممكن اخلي الخلفيه دي كده. كده انا غيرت الخلفيه بس من غير ما اغير السيم كله. في فرق بين السيم والباك جراوند. السيم بيغير الشكل كله وشكل الايقونات والوانها وحاجات زي كده، لكن الباك جراوند مجرد بس اغير الخلفيه اللي على سطح المكتب. ممكن اختار الخلفيه دي مثلا، وبعد كده بقفل الشاشه. طب لو عندي خلفيه على الجهاز بتاعي عايز اخليها هي خلفيه الكمبيوتر بتاعي، اي خلفيه، مش لازم تكون خلفيه من اللي موجودين هنا في البرسونلايز، ممكن تكون خلفيه ثانيه خالص. بعمل ايه؟ باجي هنا على القائمه دي كده على براوز، وبروح في المكان اللي انا حاطط فيه الخلفيه دي، مثلا سيفد بيكتشرز. طبعا ما عنديش صور هنا على الجهاز فما عنديش حاجه احطها اصلا. فبتروح على المكان اللي انت حاطط فيه الصوره بتاعتك اللي انت عايز تعملها خلفيه، وتختارها وتحددها وتقول له تشوز بيكتشر، وتظهر لك بعد كده الصوره كانها خلفيه الجهاز بتاعك. من الحاجات المهمه برضو جدا عندنا في الويندوز ان انا احط لغه كتابه. يعني دلوقتي لو جيت كتبت هنا دلوقتي مثلا، لو جيت فتحت كده نوت باد صغيره وجيت كتبت فيها هنا اي كلام، فهو بيكتب انجليزي. طب عايز اخليه بالعربي او لغه تانية، معروف انك مجرد ما تدوس على زرار الت وفي نفس الوقت زرار شيفت بيغير لك الكتابه، لو هي عربي يغير لك انجليزي على حسب اللغات اللي انت حاططها. انا مهما دوست على الكيبورد دلوقتي مش هيغير اهو انجليزي. بص انجليزي، وظهر لي تحت كده نوتيفيكيشن بيقول لي ايه؟ بيقول ان انت ما عندكش اصلا لغات تانية، وانت ممكن تحط لغات تانية لو انت عايز، لغات للكيبورد لو انت عايز تضيفها. طبعا انا بهمل الرساله دلوقتي مش عايزينها، احنا هنشتغل نشوف هنشتغل ازاي. طيب دلوقتي انا ما عنديش خيارات ان انا اكتب لغه تانية غير اللغه الانجليزيه، لان الويندوز نازل الكيبورد بتاعته باللغه الانجليزيه. طيب تعالوا بقى نشوف ازاي هنغير او نضيف لغات تانية في الكيبورد بتاعتنا. حاجه هنا على قائمه ستارت، وبعد كده بروح على السيتنجز دي، بروح رايح على تايم اند لانجوج، وبروح بعد كده على لانجوج، وبنزل تحت هنا بلاقي حاجه اسمها اد بريفيرد لانجوج، واجي هنا ادوس على السهم ده كده او علامه البلس دي كده، وبختار اللغه اللي انا عايز اضيفها. مثلا هضيف اللغه العربيه مصر، بضيفها واقول له نيكست. بدوس بعد كده انستول، كده نزل لي اللغه العربيه في لغه الكتابه بتاعه الكيبورد بتاعه الكمبيوتر بتاعنا. ممكن كمان اخليها سيت از ماي ديسبلاي لانجوج، كده بخلي الويندوز كله بقى عربي. يعني لو الويندوز بتاعك انجليزي والايقونات شايفها بالانجليزي وتايم اند لانجوج مش عارف ايه، وانت عايزه عربي، بنعمل نفس الخطوه اللي انا عملتها دي من شويه، وبتيجي هنا بتعلم علامه الصح دي كده. كده معناها ان انا هخلي الويندوز كله كمان يبقى عربي، وكل الكلام اللي فيه عربي. بس انا طبعا مش عايز اخلي الويندوز بتاعي عربي، فانا ايه، مجرد بس عايز اضيف الكتابه باللغه العربيه. ممكن كمان مش عايز دي اصلا، واقول له انستول، وبسيبه شويه لانه طبعا بيحمل اللغه من على الانترنت. لازم يكون الانترنت عندك شغال على جهاز الكمبيوتر بتاعك. كده هبدا اضيف في الكيبورد بتاعتي الكتابه باللغه العربيه. على ما يضيفها بقى هتلاقي هنا ظهرت لك ايقونه كده فيها زي كده اهي، فيها العربي والانجليزي اهي، ظهرت اهي دلوقتي، فيها الكتابه باللغه العربيه وباللغه الانجليزيه. طيب نرجع تاني للفايل بتاعنا ونكتب، ادينا بنكتب انجليزي، عايزين نغير للغه العربيه، بدوس على زرار الت في الكيبورد مع زرار شيفت يمين، الت وشيفت يمين الاثنين مع بعض كده مره واحده. بص كده تحت اتغيرت بقت عين اللي هي عربيه، ولو جيت كتبت هنا اهو بيكتب بالعربي. بالعربي عايز اخليها تاني انجليزي، هدوس على زرار الت وافضل دايس عليه واروح رايح دايس على زرار شيفت مره واحده اهو. كده تحت اتغيرت بقت انجليزي اهي، ولو كتبت هلاقيني بكتب انجليزي او انجليزي. لو انا عايز بقى مثلا اخلي الكتابه على طول الديفولت بتاعها هو العربي مش انجليزي، كل ما افتح اي برنامج واكتب فيه يكون الاساسي بتاعه عربي، ولو انا عايز اقلبه واخليه انجليزي يبقى انا اقلبه، بخلي الاساسي هو العربي. بروح رايح على شاشه اللغه اللي احنا جبناها من شويه، وباجي كده على اللغه العربيه بحددها،
بتظهر لي تحت اختيارات كده، ممكن احذف اللغه منها، يعني ممكن اكون ضايف لغه مش عاجباني، ممكن اضيف كذا لغه مش عربي وانجليزي بس، ممكن اضيف فرنساوي ولغات تانية كتير جدا، ممكن فيهم لغه انا مش عايزها خلاص ممكن اعمل لها ريموف من هنا. طيب عايز اخلي اللغه العربيه هي اللغه الاساسيه بتاعت الكيبورد، بدوس على السهم ده بطلعها لفوق، لما تطلع هي فوق كده بقت هي ايه؟ بقت هي الديفولت ابلكيشن لانجوج، بقت هي الديفولت انبوت لانجوج، هي بقت اللغه الديفولت او الاساسيه بتاعت الجهاز بتاعي في الكتابه او في اي حاجه. تمام. طب لو انا عايز اغير لغه الويندوز كلها على بعضها، اخليها بدل ما هي انجليزي اخليها عربي زي ما قلنا من شويه واحنا بنسطب اللغه، بخليها ايه؟ تشوز او انها كديسبلاي لانجوج. في برضه اختيار هنا اهو بعد ما انزل اللغه عندي بس لازم تكون نزلت، بختار هنا اخليها ديسبلاي لانجوج، ممكن اخلي اللغه العربيه هي تكون الديسبلاي لانجوج بتاعتي. طيب في حته نسينا نقولها كده، ان انا ازاي اغير الريزوليوشن بتاع سطح المكتب. الريزوليوشن هي دقه جوده الصوره. عايز اغير دقه جوده الصوره باجي هنا على كليك. عايز اغير دقه جوده صوره سطح المكتب، باجي كليك يمين على سطح المكتب واختار ديسبلاي سيتنجز، تفتح لي بالشكل ده كده قدامي. باجي هنا على ديسبلاي ريزوليوشن وبختار جوده الصوره اللي انا عايز اعرضها. كل ما بختار جوده اعلى كل ما تكون الصوره احلى واوضح، كل ما اختار جوده اقل كل ما الصوره تكون مبكسله شويه، زي ما انت شايف كده الصوره مش حلوه مبكسله والايقونات مش واضحه. كل ما بعلي الجوده والريزوليوشن كل ما الصوره بتكون احسن. نيجي بعد كده ازاي اقفل اي برنامج مش مستجيب معاه او مهنج. لما يكون معاك برنامج مهنج انت تيجي تقفله مش عارف تقفله، تيجي تدوس على الاكس الحمراء دي تلاقي برنامج مهنج هنا فوق كده كاتب لك نون ريسبوندينج او نوت ريسبوندينج ومش عايز يقفل اصلا. تقفله منين؟ زي ما قلنا في درس السوفت وير بنقفله من حاجه اسمها التاسك مانجر. باجي كده على التاسك بار وبدوس على كليك يمين واختار تاسك مانجر، تفتح لي بالشكل ده كده اي برنامج مهنج بلاقي كلمه نون ريسبوندينج جنبه. لو انا عايز اقفل برنامج الوورد ده كده او برنامج الباوربوينت نعتبره، جنبه هنا كلمه نون ريسبوندينج ومهنج وعايز اقفله، بحدده بقول له اند تاسك. اول ما اقول اند تاسك البرنامج قفل من تحت هو على طول ومبقاش شغال معايا. اي برنامج مهنج بقفله بالطريقه دي كده. طيب عندي على الجهاز بتاعي عايز اسطب مثلا اي برنامج وليكن معايا برنامج ادوبي بريمير وعايز اطبعه على الجهاز ده. باخد البرنامج وافتحه دبل كليك. تعال نشوف كده مثلا عندي برنامج اهو عايز اسطبه زي بريمير ده، عايز اسطبه هعمل ايه؟ هدوس عليه دبل كليك هيبدا عمليه تسطيب. طبعا البرنامج متسطب قبل كده فانا مش هسطبه دلوقتي، وابدا اسطبه عادي جدا واقول له يس ونكست ونستول. كده انا سطبت البرنامج. طب عايز اشيل البرنامج من عندي، عايز احذفه منين؟ باجي على السيتنجز، بروح على ابس وبروح للبرنامج بتاعي اللي انا عايز احذفه بحدده. مثلا تعال نشوف مثلا برنامج زي الويندر كده مثلا، او البرامج دي طبعا بتاعت الاكس بوكس انا مش عايزها، ممكن اقول له ان انستول اهي. كده انا هبدا احذف البرنامج. في برامج ممكن ما تحذفش معاك لانها خاصه بالويندوز او نازله مع الويندوز ما ينفعش تحذفها، لكن ده برنامج انا اديني قدرت احذفه. ده مثلا عايز احذفه هو كمان ان انستول، او اديني كده حذفت برنامج متسطب عندي على الجهاز قبل كده. عايز اوصل بقى كاميرا فلاشه اي حاجه على جهاز الكمبيوتر بتاعي عادي جدا بحطها في فتحه اليو اس بي في جهاز الكمبيوتر. طب عايز افصلها من جهاز الكمبيوتر ما اروحش اشيلها كده على طول، لمجرد ان انا اشيل الفلاشه كده من جهاز الكمبيوتر على طول ده هيحرقها هيبوظها او الهارد ديسك بتاعي. بعمل ايه؟ باجي عليه كليك يمين على الفلاشه او الهارد واقول له ايجكت، كليك يمين كده واقول له ايجكت، دي انا بطلعها بره. او سيف لي ريموف، الفلاشه طبعا بيكون ظاهر لك اختيار سيف لي ريموف بتعمل لها سيف لي ريموف او ايجكت، الاثنين زي بعض. مجرد ما ادوس ايجكت كده بيبدا يشيلها من عندي هنا كده وتطلع من عندي واقدر اشيل الفلاشه من الكمبيوتر بعدها. اخر حاجه معانا بقى النهارده هنتكلم عليها هي ازاي ناخد برنت سكرين من حاجه عندي على جهاز الكمبيوتر، وازاي افعل الويندوز. عشان اخد برنت سكرين لاي حاجه، مثلا عندي مشكله في الجهاز بتاعي وعايز ابعت برنت سكرين او صوره من المشكله لحد عندي يساعدني فيها، باخد برنت سكرين ازاي؟ في عندي في الكيبورد زرار اسم مكتوب عليه برنت سكرين، لو دوست عليه كده بروح بعد كده افتح برنامج الرسام اللي هو بينت. بعد ما اخدت برنت سكرين خلاص وباجي هنا على بيست، شايفين الاختيار ده كده؟ بص كده اهو، خد السطح المكتب كله، خده كله كده نسخه منه اهو حطولي في الرسام. ممكن بعد كده احفظه كصوره على سطح المكتب مثلا. في طريقه تانية، في طريقه تانية. ميزه مايكروسوفت ان دايما كل حاجه ليها كذا طريقه.
في طريقه تانية انا ممكن ادخل هنا على السيرش، في حاجه اسمها سنيبنج تول اهي، بفتحها كده تفتح معايا اداه بسيطه جدا بقدر اخد بيها سكرين شوت لاي حاجه. بقول له نيو، وبروح رايح كده بالماوس احدد اللي انا عايز اخد منه برنت سكرين، احدد وانا دايس على الماوس افضل احدد وامشي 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 لحد ما اكتفي، اقول خلاص اللي هاخد لحد هنا كده، اسيب الماوس كده اديني خدت برنت سكرين اهو للجزء اللي انا حددته ده بس. طب عايز اخد واحد تاني غيره اهو نيو، واروح رايح هنا برده كده وادوس على الماوس وافضل احدد وانزل لحد ما اكتفي باللي انا عايزه، خلاص هكتفي لحد كده اسيب الماوس، خلاص اديني خدت برنت سكرين للجزء ده كده. ممكن احفظ بعد كده البرنت سكرين اهو، تتحفظ كصوره على سطح المكتب اهو. بعد كده عندي نسخه ونسخه ثانيه اديني خدت برنت سكرين الحاجتين. طيب اخر حاجه عندنا النهارده بقى ان انا ازاي افعل ويندوز. باجي على ذيس بي سي بروبرتيز، بس طبعا الكلام ده احنا بنقوله للناس اللي مشتري نسخه ويندوز، الناس اللي بتضرب بكراكات مالناش دعوه، بس احنا لازم في الكورس ندرس انك ازاي تفعل النسخه بطريقه شرعيه، انك تشتري النسخه. طبعا هتكون شاري النسخه من مايكروسوفت، ومايكروسوفت هتديك سيريال نمبر كده، هتروح داخل هنا على تشينج برودكت كي، هتقول له يس، وهتفتح معاك شاشه بالشكل ده كده، هتكتب فيها هنا السيريال بتاعك اللي انت اشتريته من مايكروسوفت. بعد ما تكتبه تدوس نيكست هيقول لك مبروك تم تفعيل النسخه بتاعتك. طبعا ده للناس اللي بتشتري النسخه من مايكروسوفت، واحنا هنتكلم رسمي عشان ده كورس رسمي مقدم فيه جزء كبير جدا من مايكروسوفت، ما ينفعش نتكلم هنا في اي حاجه اسمها تفعيل او كراكات او الكلام ده كله، بس طبعا انت حر بعد كده ماليش دعوه بيك. طيب وبكده يكون درس النهارده انتهى. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه ولايك وشير للفيديو، واشوفكم ان شاء الله في الدروس الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.